واحد الراجل كبير في الدرب ولا واحد المراة كبيرة كيصلحوا كيجمعوا، تيقول لها صبري على وليداتك، صبري على راجلك. السكيري كانوا كيقول لها صبري، فاسد كيقولوا لها صبري، كيضربها تيقولوا لها صبري. شحال هذا؟ لان المراة كانت خصها تصبر على قبل دوك الوليدات، كانت تلاقى عيب. اليوم الحمد لله في ظل هذا الانفتاح والمجتمع متفتح والحضارة، كاينين المساطر القانونية اللي ممكن ان المراة تسلكها هي والراجل الا كان عندهم شي مشكل. الراجل والمراة تلاقاو، تزوجوا، ما تفاهموش، كاين الطلاق عبر القضاء. معقول. علاش انايا تعايرني ونعايرك؟ فيديو فيديو، يا الفاعل يا التاركة يا التاركة، وكيوليو شي وحدين باغين يدخلوا الفلوس على ظهر هذا. انا اليوم ما كنقولش غير فقط قضية سي محمد الملقب بموكلي وسلوى، كندوي en général. كيولي واحد يجر في هذا وواحد يجر في هذيك. علاش هادشي وصلنا ليه سي محمد؟ علاش؟ واش الفلوس عمات البنادم؟ واش هادي هي الرجولة سي محمد؟ اخويا اسمح لي غنسولك هذا السؤال. مرحبا اختي. باش كتحس ملي كتنعتك مراتك موت وليداتك وكتقول لك اديوتي؟ دابا هذا هو الغريب في الامر اختي فاطمة الزهراء، ملي كتشوف انت راسك انت غادي مع وليدات وشاد ربعه الوليدات وغادي كتكوفري معاهم رغم المعاناة، رغم الظروف، رغم قساوه العيش، وغادي كتعاني معاهم، ولان ديك السيدة ما عمرك جبدتيها، وملي كتجبدها كتقول لهم الله يهديها والله يرد بها والله يجعل ربي هو يشوف من حالها. وكناشد انا شفت جميع اللايفات وكنقول لها الله يرحم لك الوالدين، اجي شوفي وليداتك، اجي راه محتاجين. دابا جاوبني على السؤال بعدا هو الاول، واش عرفتي شنو هو المفهوم ديال الديوتي؟ وراه شنو هو الديوتي؟ من هو الديوتي؟ والديوتي راه هو اللي كيخرج مرته، هو اللي كيبيع مرته، هو اللي يرضى. اسمع، المفهوم الديوتي هو الذي يرضى الرذيلة على بيته وعلى اهله. راه هذا هو اللي تخرج الفساد او شي غير تصورها فيديو. واش كاين شي راجل كيصور مرته كيقول لي مرتي جات ال hémorragie؟ شكون اللي قالها؟ هي. ايوا دابا هي انت يا فاطمة الزهراء شهدتي بكلامها هي. انا قلت لك سنسولك دابا فهميني، هي ملي خرجات قالت لك اودي راجلي راه ديوتي راه فاعل. ملي خرجتي معاها اش قالت؟ قلتي ليها واش راجلك كيخرجك؟ قالت لك لا، ماشي بمعنى ديك الكلمة كيخرجني. نعم، قالت عمره ما خرجني الفاسد. ولكن علاش انت ملي خرجتي في الاول وكتقولي هاد الهضرة؟ اذا انت قارية من عند شي واحد. واخا علاش كتصور مراتك وهي فيها les règles وجاتها hémorragie؟ انت شكون اللي صورها فاطمة الزهراء؟ والله يهديك فاطمة، جبديه ليا. انا ما تنتفرجش، انا قلت لك كنقول لك اش قالت. تجبدوا. شوفي انا ملي درت معاها داكشي ماشي داكشي، لا السيدة مرضاتش، قالت هي ولا دراعه لا. ودابا فهميني، ملي انا صورتها انا كنرد على الهضرة اللي قالت السيدة مرضاتش. قالت لي ودي راه انا مريضه، هي ما مريضه ما حتى شي حاجة، هي داك الشيء ما كاين منه والو، مفبرك. لان واش اللي مريض غيدير عملية انتحارية؟ واش اللي مريض غيمشي يشرب؟ على ما القول ديالها هي عملية انتحارية. واش ملي كانت مريضه قالت لك انا كنت مريضه، وشوية ولات شاربه الفانيد وكتقول لك انا باغا ننتحر. هو راه اللي مريض يقدر يدير هادشي كله، ولكن بلاتي انا غنتضارب مع الله نقول لك الله معليش علاش مرضتي. هو راه هذا هو راه دابا فاهميني، انا ماشي كنقول لك راه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولكن انا غنتضارب مع المرض نقول لك علاش مرضتي. انا بالنسبة لك ملي مرضتي واش خليت عليك؟ واش دزتك؟ 3 Doliprane. دابا فاطمة الزهراء غنبقى نقول انا هذا الشيء. ودابا انا دابا غير تصنت ليا، كاين جوج الحوايج. واش انا غنقول لك التهم اللي وجهت لك وانت غتجاوب عليهم؟ انا ماشي كنقول لك اشنو درتي، كنقول لك شنو قالت لك مراتك. انا ما كنتش معاكم، ما فهمتش. راه حتى واحد في هذا العالم اللي تيشوف فينا ما كان معاكم. كذوب اختي، كنتي انت وياها والله كذوبت، ودوك الوليدات كذوبت. ودابا انت كتكذب هضرتها وهي كتكذب هضرتك. كذوب. وكيقول لك بين الراجل والمراة ما تيعرف حتى شي واحد. واخا علاش دخلتوا بيناتكم الناس؟ علاش عطيتي الاوديوات اللي صيفطات لبنتها؟ اوديوات ما خاد، انا اللي حطيت الاوديوات. حطيتهم شحال هذا؟ انا اللي حطيتهم شحال هذا؟ اييه. ايوا انا اللي حطيتهم. اما داك السيد الزروالي وتحياتي ليه، هذاك السيد الله يعمرها دار، هذاك السيد دار معايا على الخير. انا ملي طلعت مع هذاك السيد واش بغى يحط اوديوات ديالو؟ ودابا عاد فهميني حتى انا باش نكمل لك باش تعرفي الاوديوات كيفاش محطوطين، فهمتيني؟ انا ملي طلعت مع داك السيد طلعت في مداخله كنشكي ليه على حالتي، انا ما جبتهاش هي بتاتا، ما جبتهاش. السيد اللي انا وياه في نزاع مشيتي مع 3 الليل خرجتيها، درتي معاها live مع 3 الليل. واش كاينه شي مراة على ذمه راجل كتخرج مع 3 الليل؟ لا مستحيل. ها وراه كاين هذا الليل. الا كانت ودابا اسمحي لي عيطوا عليها لي اييه الا كانت بوليسيه، ها الله يرحم لك الوالدين، دركيه، عندها ما يستدعي، خدامه مسكينه في ال ménage، خدامه شي خدمة التي تستدعي انها خصها تخرج في هذاك الوقت. انا ملي قلت يخرجها واحد انا ملي قلت بحال هكاك، انا كنهضر انا وياك انت كشخص، انا كنهضر انا وياك انت كشخص. غتهضر يخرجها، شنو دليلك على ان خرجها؟ راه كاين live، راه كاين live معاك. واش انا فين كنسكن فاطمة الزهراء؟ في عين الشق. ايوا راه اذا انا عارف عين الشق، انا ماشي راه الشارع اللي حدا المحكمة القديمة راه انا كنعرفو. وهي كتقول انها هي اللي مشات عنده لدارو. لا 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 بلاتي، المشية الثانية تقدر تمشي عنده، اما الاولى اللي كنهضر عليها باقا هي ما جبتهاش انا اصلا، ما هضرتش عليها بتاتا. وراه ما خصكش تهضر على مراتك. ودابا فهميني انا فاطمة الزهراء، انا راه ما هضرتش عليها، انا كنهضر معاك انت كشخص، انت مشيتي خرجتيها باش تضرب فيا انا. خصني نسولك واحد السؤال. مرحبا. ملي خرجتي مع الزروالي قبل ما تخرجي مع الثلاثة ولا تخرجت مع الثلاثة؟ وراه انا ملي خرجت مع الزروالي قبل ما تخرج مع الثلاثة. هذا هو السؤال. ملي خرجتي مع الزروالي عاوتاني فاش خرجت معاه؟ علاش دويتو؟ فاش خرجت معاه؟ الاوديوات ما جبتيش الاوديوات؟ ما جبتش والو. اشنو قلتي؟ قلت ليه ودي واحد السيد راه دانا صالحنا، اودي راه عندي دلائل بانه خاد الاموال من عند الناس على قبلنا، وانا ما توصلت بوالو. فهمتيني؟ الاموال على قبل، على قبل باش حنا، حيت قال لهم غنفرش ليهم، غنشري لهم الفراش وغنخلص واحد الدجاج راه هرساتو ديال الطوموبيلات ديال الناس. هادشي كاين الشهود وكاين الدلائل. الوقت اللي كانت اعتقلت 48 ساعة فاش كانت هرسات. اي ديك الساعة. عندك الدلائل؟ عندي الدلائل، كاينين الناس، كاينين مازال تجي. كيفاش خصنا نديرو؟ خصنا نمشيو نديرو شكاية بحال هادشي بان السيد نصب علينا. ودابا فهميني، انا راه ملي قلت داكشي مشى خرجها هو باش فهمتيني ولا لا؟ انا ملي ودابا فهميني، دابا انا ملي فهمني، انا كنصنت لك، انا والو، انا كنسولك. انت فهمتيني. دابا انا ملي خرجها هو النوبة الاول شفتيني كنت مناقر انا وياك، كنقول لك راك ديتي ليا وفعلتي ليا، مشيتي خرجتها المنابر كتضرب فيا وكتقول لي انت ماشي راجل وانت فاعل وانت تارك هي. وعلاش هي مشات في الصفو باغا على العلم انك انت كدوي على واحد المصلحة اللي ديالك انت وياها؟ لا ماشي مصلحتي انا ويا، ديك الساعة باقا ما كايناش هي في الصلح، فهمتيني؟ انا ملي مشيت عندك بوحدي انا وولادي، ما كانتش هي. مشيتي عنده هو عند جو. انا بوحدي انا وولادي. ما كانتش هي. وملي جيتيها درت معاك داك الشيء اللي بغيتيه انت، صالحكم. وكاين ماشي دار لكم النهار. اش من نهار؟ المهم تجمعتوا. انت حضرتي النهار. انا حضرت. ايوا جاي هذاك النهار شحال؟ انا شحال حضرت؟ ايوا دابا حضرتي داك الشيء اللي حضرتي راه هو اللي كاين. 10 دقائق وخرجت. وراه هذاك الشيء هو اللي كاين. رجعتي مرتك. رديتها. شنو وقع من بعد؟ كتسجل وكتصيفط ليه. علاش؟ هو اللي عارف علاش، انا ما غنعرفش. هي العلاقة حيت باغي يديرها تجارة. العلاقة normalement كانت معاك انت، ما كانتش معاه هي. كيفاش العلاقة؟ مشى عنده هو يا اول مرة انت. وما مشيتش عنده انا، راه هذا هو اللي باغي نرد الناس، راه هو جا عندي. هو اللي جا عندك انت. عباد الله، راه هو جا عندني ديك الساعة باش كنخرج انا وياها مع الاخت سميرة. جا عندنا باش يطلع بينا القناة، بلا ما نبقاو نغطيو الشمس. وانت عرفتي باغي يطلع بك. ودابا انا ما كنتش عارف اختي فاطمة الزهراء، وداك الشيء باقي ما عنديش، انا ما عندي لا قناة ديك الساعة، لا ما كنعرفش هذا اليوتيوب، ما كنعرفش هاد فهمتيني، ما كنعرفش هاد المنابر، ما كنعرفش هاد التخربيق هذا. انا ملي جا عندي قال لي انا صحافي وكاين وغندير معاك وغنفعل معاك وغنتهلا فيك وغنشري لك وغنعاونك. راك اي واحد اختي فاطمة الزهراء ملي غيسمع بحال هكا راه باش ما غتمشيش. كل واحد وكاين اللي ما يمشيش. انا اختي مشيت. انا رغم ذلك انا باغي مساعدة، مشيت عندي 4 الوليدات بدون ام، الدريه ديك الساعة عندها 4 شهور. مشيت نقول لك الصراحة، مشيت رجعتوا لبعضياتكم. دازت واحد اليومين كنلقاه مطلعاه هي live. هادشي قبل ما تصالحوا. قبل ما نتصالحوا. اييه. دازت واحد اليومين تطلعاه هي. تيقالوا لي الناس راه ودي راه فلانه راه طالعه مع فلان. مرتك. عيط لي على مداخله، قلت لي مرحبا. هضرت معاها، كاينه راه باغا تجي تشوف اولادها، قلت لها الباب مفتوح عليها في وجهها تجي تشوف وليداتها. انا راه كتبقى ام. انا راه ما عمرني غنضرب فيها، واخا هي نعتاتني بجميع الانعات وعيرتني بجميع ووصفاتني بجميع الاوصاف، انا ما عمرني غنضرب فيها، حيت كتبقى ام. كما كان الحال، انا عندي اختي، انا عندي خواتاتي، انا عندي امي، انا عندي بزاف، وتا هي كتبقى مرأة. فهمتيني اختي فاطمة الزهراء؟ انا ما عمرني غنضرب، وما عمرني انا ضربت فيها، لان هاد السيدة حرقت لي رزقي وما عمرني ضربت فيها، وما عمرني انا مشيت على قبل الحبس وخرجت وقلت لها نبداو حياة جديدة. فهمتيني اختي فاطمة الزهراء؟ وراه اكثر من هذا الشيء اختي فاطمة الزهراء ما كاينش. شنو المشكل اللي بيناتكم؟ المشكل اللي بيناتنا هو ديك السيدة عندها ودينه وحده. انا جيت لقيتكم واحد الوقت مجموعين. الله يرحم لك، فين لقيتيني اختي فاطمة الزهراء؟ فين لقيتيني؟ اش كندير انايا هذيك الساعة فاش جيتي عندنا؟ اش هي كنت خدامه انا gardien وجيت عندك وراك شتي كلشي. كانت معكم واحد المراة كبيرة. اييه راك شتي كلشي اختي فاطمة الزهراء. انا ملي خرجت كنت ناقر انا وياك كشخص، غنبقى انا وياك. حتى دخلتيها هي في الموضوع؟ علاش دخلتيها هي في الموضوع يا عباد الله؟ انت من بعد اكتشفتي ان داك السيد خدا على ظهرك الفلوس. بالدلائل، بالدلائل، واش دار لك واش فعل لك؟ اييه بالدلائل بكل شيء. بديتي كتخرج ضده عندك. كنخرج كنهضر على حقي. ما درتيش بيه déclaration؟ فاطمة الزهراء، فاطمة الزهراء هذاك الشيء كاين على القانون، داك الشيء ما حيت هذاك الشيء ما كيتقالش، فهمتيني؟ داك الشيء كيما يبقى في السر. نتي بديتي كدير به فيديوهات؟ ما كديرش به لا فيديوهات لا والو، كيعايرني كيقول لي ولد كريان، كنرد عليك ايات وبول. علاش بدا كيعاير؟ حيت انا خرجت هضرت، عريت على المستور. اذا خصني هذاك اللي عرى على المستور خصني نورك عليه. مشى ضرب لي القناة، ضربوا لي القناة. بزاف المعاناة، كانوا شي ناس الله يخلف عليهم، كانوا ديما مساكن كيتعاونوا معنا في سبيل الله، مشى حرضهم عندنا كاملين في الخاص. فهمتيني؟ انا ما انا قلت عادي، المعلقة بلا ربي طيح. انا خدام على وليداتي، كنجيب داكشي اللي قسم الله وعايش انا وليداتي بخير وعلى خير. الناس هما ما لاقيين جريه. فهمتيني؟ نعم. كندي انا شوفي، انا بالنسبة باش غتقولي هادو راه ما كاينش اللي كيعاوننا باش تعرفي هادشي، باش كيعاونوني سير الله يرضي عليك، سير الله يكمل عليك. سير كانوا الناس كيعاونوك وكراو لكم في التماريس. ودابا انا جايك حتى هذيك، انا جايك اختي لهذاك الشيء. فهمتيني؟ انا خدام مع وليداتي بخير، كنمشي داكشي اللي قسم الله، كنجي كنبرك مع وليداتي بداك الشيء اللي قسم الله، كناكلو انا وياهم، كتعاون معايا الام ديالي الله يخليها ليا والبا الله يخليه ليا، كبار كيتعاونوا معايا. راك عارفه الا خرجت حتى كيبقاو شادين دوك الوليدات. هذا هو اللي كاين. انا ملي خرجت كنت نهضر انا وياك، غنبقى نهضر انا وياك. انت اش داك تمشي تجيبها هي مع 3 الليل؟ شكون انت؟ اش من صفة عندك؟ هي اش داها تواصل معاه وانت هي عندك مشكل؟ راه ماشي هي اللي تواصلت معاها فاطمة الزهراء. اسمح لي، واش خطفها لك من الدار؟ وراه دابا انا انت حضرتي كيفاش غيخرجوا الاوديوات، انا جايك دابا كيفاش غيخرجوا الاوديوات. قلتي كانت كتسجل وكتصيفط ليه. هذيك الساعة باش كانت كتسجل وكتصيفط ليه، ديك الساعة تفارقت انا وياها. علاش تفارقتوا؟ ما صافي، ما انا اختي ما نقول لك الصراحة، انا كنسكن في ديك الكاريان اختي فاطمة الزهراء، انا كبرت في ديك الكاريان، زدت في ديك الكاريان، ترعرعت في ديك الكاريان. واش غيجيني دابا خايب؟ اما احسن لا، ولكن سمحي لي اختي فاطمة الزهراء، واحد السيدة كانت كتخلص عندنا الكرا، الله يكبر بها والله يسرها والله يجعلهم في ميزان الحسنات. ديك السيدة دخلوا فهمتيني ولاو كيخربقوها. انا قلت لها اختي كاع هادشي اللي غنوصلوا ليه انا غنهز حويجاتي ونرجع للبراكشي. اما احسن تبقى عالة على عباد الله ولا تعيش على قدك؟ لا تعيش على قدك، انت راجل مسؤولية. الله يرحم لك الوالدين، الله يرحم لك الوالدين، هذا هو اللي كاين. لا كانت مسكينه كتعاون معنا هي على قبل دوك الوليدات، قالت لك دوك الوليدات ما بغيتهمش يعيشوا ديك العيشة اللي نتوما عايشين، الله يخلف عليها. فهمتيني؟ هذا هو اللي كاين. هي راه ما كانتش حتى شي حاجة ما كاينه، كتعاون معنا باش هذوك الوليدات يحيدوا من ديك البيئة. قالت لي دوك الوليدات عجبوني بغيتهم يحيدوا من ديك البيئة، حيت انا كون كان عندي راه غنسكنهم انا في القصر وراه الله اعلم، ولكن للظروف اختي فاطمة الزهراء كتمشي كتخدم، كل واحد كياخذ على قد الله يرحم لك الوالد. انا والكاريان راه خرج auteur في الدولة. انا ملي هضرت معاها بحال الله يرحم لك، انا ملي هضرت معاها بحال هكاك السيدة ما تقبلاتش الوضع، قالت لي لا من لا، قلت لها انا ما غنقدرش، قلت لها بغيتي تمشي معانا يلا، ما بغيتيش ما بغيتيش انت كيبقى لك الاختيار بطبيعة الحال. فهمتيني؟ السيدة اش دارت؟ ما بغاتش، هزات حوايجها. تخيلي ام كتهز حوايجها وحنا في طماريس وكتسدي على ثلاثة الدريات. وكتجيبي هوندا وكتهزي حوايجك وكتمشي وكتخلي ثلاثة الدريات، وكيعيطوا لي على الناس كيقولوا لي جري بناتك. الرابعة فين هي؟ معايا يوسف ديك الساعة مع امي. يوسف حيت ثلاثة الدريات ويوسف راه مع امي. نعم. في الدار هنا عزيز عليهم. عليهم وخرجت. سدات عليهم وزديتي حوايجك وخرجتي. كيعيطوا لي الناس جري راه بناتك، مشيت لقيت بناتي غيتسطاو بالبكا. فهمتيني اختي فاطمة الزهراء؟ هزيت دوك الوليدات، جيت هوندا، جمعت فيها دوك الحويجات، جيت لبراكش مستور انا ودوك الوليدات، الحمد لله والشكر لله. ملي جيت لبراكشي بقات السيدة ما كتواصلش، خرجها هو، انا كنهضر معاه هو، قلت ليه انت هو سبب هاد المشاكل. ملي خرجها هو شوف تيفي، بقات الهضرة كدور، راك انت عارفه الهضرة كتخرج، كتبدا تسب، كتبدا تعاير، كتبدا. انا ما كنعايرها ما والو، كنرد عليها كنقول لها الله يهديك راه هادشي. واسمع انا جايك حتى الاوديوات كيفاش غيخرجوا. انا ملي هضرت معاها بحال هكاك، هضرت معاها بنتها، قلت لها بابا ما دار لك والو، انت كتسبي فيه. هادشي داك العام. وهادشي باش غيخرجوا الاوديوات. ولكن انا ماشي جديد الاوديوات اللي خرجوا دابا. وعاد فهمي اش من داك العام؟ شهر 9. انت اش من شهر 9 ولا من شهر 80 اختي فاطمة الزهراء؟ والله يهديك راه في شهر 4 ديال هذا العام، اش من شهر 9 ولا من شهر؟ وهي كتقول وانا كنقول، كل اللي عنده الدليل راه عنده. من شهر 4. انت خرجت هي مع شوف تيفي. هاد المرة الاخرى راه قبل رمضان. نعم. راه قبل رمضان اختي فاطمة الزهراء. هي قبل رمضان اش من شهر هذاك؟ شهر 3. ايوا الله يرحم لك الوالدين، علاش نبقاو نهضروا بزاف؟ نعم. فهمتي؟ خرجات مع شوف تيفي، قالت لها بنتها ودي علاش تعايري بابا، علاش داير لك، اش فعل لك؟ هادشي من بعد ما هزت الهوندا. من بعد ما هزت هادشي راه هزت الهوندا ومشات وما عرفت فين مشات، ودات لهم حوايجهم، فهمتيني؟ نعم. قالت لها انت فاعله، انت شاركه، هذاك راه ماشي باكم، انا جيت لصقتكم فيه، هذاك راه فاعل، هذاك راه ماشي راجل، هذاك راه هكا. علاش هادشي؟ باش يستفزوني باش نخرج ندير شي حاجة اختي فاطمة الزهراء. نعم. باش نخرج. ولكن انت عارف هذوك الوليدات راه وليدات. ودابا اسمعي، ولكن انت اختي فاطمة الزهراء انا امتى غنحس به الاستفزاز؟ حيت ماشي audio، ماشي 10، ماشي بزاف. ولكن اي راجل غيسمع بحال ديك الهضرة راه غادي الله يرحم لك الوالدين. ودابا فهميني، هذيك الساعة خاصني ندير هو لقيت خوتي وخواتاتي المغاربة اللي تواصلوا معايا، قال لي سي محمد، قال لي حيت حكيت ليهم. محمد غتخليني دابا نهضر، خذي راحتك، انا خذي راحتك. منين جاك بحال هاد الاوديوات عماد ما نمشي نحطهم لخوتك وخواتاتك المغاربة؟ كان خاصك تمشي للقانون. راه ما جاونيش انا، راه ما جاونيش. ايه جاو لبنتها وبنتها وراتهم لك. ودابا خليني انا ما ناخذش انا لبنتي نرد لها الاعتبار ديالها. الاعتبار توريهم للمغاربة كاملين. المرة غنوريهم، وكون دارت انا بنتي ماتت ولا دارت راه كنمشي للمخزن. لا راه كيكون شهادة داكشي. انا باش عرفت راسي كاين شي حاجة احسن من المخزن. ودابا فهميني، انا باش عرفت راسي غنوصل حتى للمخزن. وبحال دوك الاوديوات تبغي تسمعهم للناس، سمعتهم بنتك ترضاها عليها. ودابا جاتك منطقية. دابا انا دابا بلاتي نتوما بقى فيكم الحال. بقى فينا الحال على صيفطتهم. انا راه قلتها لها. الله يرحم لك الوالدين. صيفطتهم، ولكن انا راجل اختي، انا راجل كيحط بحال دوك الاوديوات للناس. الله يهديك. اش غنحط اختي فاطمة الزهراء؟ وكنمشي للمخزن كندير شكاية. هاد السيدة كتقول ان هاد الوليدات ماشي ولادي. كان خاصك دير هكا سي محمد، ماشي نسمعهم للناس. كاين اللي باغي يشمت، كاين اللي باغي يضحك، كاين انا شوفي انا علاش غيشمت فيا بنادم؟ وعلاش اخويا؟ لا اسمحي لي، انا ما عندهم ما غيشمت فيا. انا كيما قلتها لهم، انا هذوك الدريات وهذوك الدري انا واخا ما يكونوش ولادي انا ما غنتفاكش عليهم. انا ماشي كنقول لا دابا اختي فاطمة الزهراء لا ماشي غلطت، لا ماشي غلطت، حيت هذا الغلط ما خصوش يكون. غنغلط لا لا اسمحي لي، لا هذا ماشي غلط. انا ملي غندير شكاية راه كنطيح بين النارين. هذه ماشي غلط، الجريمة. والله يرحم لك الوالدين. علاش غندير جريمة؟ علاش وريتي للناس حقي؟ حيت انا اللي مسؤول على داك الشيء فاطمة الزهراء، راه انا اللي مسؤول على داك الشيء فاطمة الزهراء. وشنو غنمشي للمخزن؟ لا من حقي نخرج الراي العام. تشوفوا هاد السيدة ملي كتخرج اش كتقول، هي ملي كتقول كتبدا تعاير فيا، واش انا خاص يعني الناس يعرفوا توري الراي العام ها حقيقتها. الله يرحم لك الوالدين. هذه كانت كتقول عليها الله يرحم لك الوالدين اختي فاطمة. علاش هي ملي خرجت وقالت علاش حتى هي ما تمشيش للمخزن وتقول لهم راه ديوتي؟ انا ملي قالت عجباتكم. لا ولكن ديوتي ما غيمكنش تمشي بها المخزن غتمشي تطلب الطلاق. ولا الله يهديك فاطمة، واش عاد تقول لك اي هضره ما تقولش بحال هكاك، ما خصهاش تقول بحال هكاك. انا ماشي انا كون ما نكذبش عليك، كون ما كانوش الناس اللي يهضروا معايا راه غنقدر ندير شي جريمة انا اللي ما كايناش. فاطمة الزهراء راه ملي كيسمع راجل بحال هكا راه لا يعقل. انا هذا هو خيري، انا هو هادشي اللي درت معاك، وانت كتقولي انا خرجتك تبليتي. فين خرجتك اختي تبليتي؟ انا منين خدتك؟ انت اللي بليتيها. منين بليتها؟ منين بليتها؟ حنا تلاقينا في بار. فين تلاقينا؟ تلاقينا في صافي. خليني انا ما كنبغيش نجبد هادشي وخلينا نبقاو ساكتين. جبدتو كثار منه. وراه ماشي كثر منه، ولا جا باقي شي حاجة كثر من هادشي كاع. الا جيت غنهضر. شنو بغيتي يا سي محمد؟ انا اللي بغيت اللي بغيت اختي فاطمة الزهراء، ما بغيت والو من هاد السيدة. انا رغم ذلك هاد السيدة راه كتبقى ام هذوك الوليدات، وانا ما عمر هاد السيدة انا ما عمر هاد السيدة هي عايرتني ووصفتني، انا ما عمرني غنضرب فيها. انا ما عمرني غنضرب فيها وما عمرني غنضرب فيها. واخا كيفاش وصلوا الاوديوات للزروالي؟ الزروالي هزهم من القناة عندي. علاش شال دابا؟ ها؟ علاش شال دابا؟ ها.